عرفتوا الكارثة اللي كيوجد لينا اخنوش في حكومة 2026. والله اخوتي الا غير نغسلوا يدينا واقيلا. كل ما كنقول شوفوا نصلحوا هذا الزمر كيبان ان اخنوش والله لا خلا شي اصلاح. يا سيادنا اليوم اخنوش ما ترشحش، ولكن جاب واحد ديالو غيحطو في رئاسة الحزب. يعني لا يسحب لكم انا مشيت، راه انا بوت نبت. اليوم جاب الشوكي اللي كانت نط عليه روينه قبل اشهر ورجعت طفات بقدره قادر. دابا تخيلوا الشوكي اللي كنا كنشوفوا انه رئيس فريق كبير عليه، دابا غيرجع رئيس حزب. كيبان هاد الاحرار ما بقى فيهم حتى واحد قادر يتنفس. اخنوش يجيب واحد بحال مهبول انا ويدير وزير، ويجيب بيتاس اللي ما عنده كفاءة ويدير وزير، يجيب تهراوي اللي ما فاهم والو في السياسة ويدير وزير، يجيب براده ويدير وزير، ودابا جاب ليهم الشوكي وداروا رئيس حزب. وانا كيبقى السؤال، لاش دايرين المؤتمر؟ على من كتضحكوا؟ على ديك الاعضاء ديالكم اللي غيجيو؟ والله كون كان سياسيين بصح تيوقفوا لكم، ولكن كاين غير النطيحه والمترديه اللي درتوها لهم يوافقوا عليها. ودابا المشكل ديك الهضرة ديال اخنوش ما يكونش رئيس حكومة راه ما منهاش، راه كيبان دابا اما غيكون اخنوش مرة اخرى او غيطلع الشوكي، وهذه غتكون فضيحة. حقاش والله العظيم الا غتكون اكبر فضيحة في تاريخ بلادنا ان الشوكي يرجع رئيس حكومة.